السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم سمير فقيهي، رئيس الجمعية المغربية الأمريكية للثقافة. جينا بواحد المسابقة جميلة جدا، والأول مرة هذه المسابقة ديال الرسم وديال الشعر. بغينا الوليدات ديال المغاربة أو المغاربة عامة من 14 عام فما فوق، هنا في أمريكا، في أوروبا، ولا حتى في المغرب، يمكن لكم تشاركوا معنا. صيفطوا لنا الشعر ديالكم أو الرسم ديالكم في ال link اللي غادي تشوفوا لتحت، باش ان شاء الله عندنا حكام من الطراز الرفيع اللي غادي يعطيونا النتائج ان شاء الله، وغادي نديروا واحد الحفل رائع جدا. اللي بغيت نقول لكم هو حنا بغيناكم تعبروا بداك الشيء اللي عندكم، ولكن الا كان هذا الرسم ولا هذا الشعر يعني شي حاجة عنده شي علاقة بالمغرب، فهذا غادي يكون يعني احسن، ولكن ماشي مشكل، غير صيفطوا لنا شنو عندكم، وتكون ان شاء الله مسابقة رائعة جدا وفيها جوائز كذلك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وحنا في انتظار الرسم والشعر ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله.